السلام بنات، انا بلا الثقة والنجاح. البنات، جيت اليوم نصور لكم la commande ديالي، ها هي وصلت. تبارك الله ما شاء الله على الهدايا الرائعه. نبدا بالهديه، صراحة هديه غزاله، ثلاثة ديال المقالي من النوع جيد، زوينين بزاف الاخوات. هذه هي la commande ديالي. تبارك الله على كتالوج انابيلا، منورة الاخوات. les produits غزالين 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 متنوعين. commande تبارك الله ما شاء الله كلها بالمجان الاخوات. commande ديال 750 درهم زائد البنات هديه رائعة بالمجان، بالاضافة الى commission، يعني الخلصة الشهريه، ولله الحمد فضل من عند الله. بالنسبة للبنات اللي مازال ما تعرفوش على انابيلا ومازال ما جربوش منتوجاتها ومازال ما تعرفوش على système انابيلا، انابيلا هي واحد الشركة مغربية مولاتها مدام فوزيه الترباوي، كدير منتوجات طبيعية بدون مواد كيماويه. شركة اللي دايرة لنا système ونظام غزال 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 بزاف، ساهل، ما كاينش مستوى النقط نهائيا اللي كيخربقك. حنا اختي الا سجلتي شي بنت معاك وتقضات شي commande، راه داكشي اللي كتربحي عليها ما كيدوزلكش نقاط، لا بالعكس، حنا كيدوزو لك فلوس. الا تقضات commande ديال 600 درهم ف direct كدوز لك 60 درهم، ولا تقضات commande ديال 500 درهم ف direct كدوز لك 50 درهم، وهكذا. تقضات commande ديال 1000 درهم ف direct كدوز لك 100 درهم. système ساهل ساهل، قد ما خدمتي قد ما كتربحي. بالنسبة ليا اللي غيسولوني كيفاش commande بالمجان وكل شيء بالمجان، الحمد لله بفضل التسجيلات، بفضل الخدمه، بفضل ال réseau ديالي. الله يسخر ليا ويسخر كاع البنات اللي باغيين يخدموا بجديه. مرحبا باي اخت بغات تخدم معنا، راه التسجيل بالمجان. بالنسبة للهدايا، حنا في انابيلا كل commande كناخذوا عليها هديه بالمجان، يعني كل طلبية درتيها عندك واحد الهدية من الاختيار ديالك بالمجان، التسجيل بالمجان. مرحبا باي اخت باغا تتعرف على انابيلا.